مواطن عراقي فقدت حقك لأي سبب كان، تريد مي، تريد كهرباء، تريد تعيينات، تريد علاج من الدولة، تريد رواتب وما قاعد تحصل شيء. خليك وياي، أنا عراقي وانت عراقي وعندنا حقوق، بس الشاطر اللي يعرف شلون يداعي بيها. انتظروني قريبا في توصيات.